Salut les amis, salam alaikum. الناس اللي غادي يجيو لفيين l'aéroport de Vienne راه بعيد بواحد 20 كيلومتر من le centre ville. Pour le moyen de transport, il y a plusieurs options. L'option 1 وهي Flixbus محبوب الجماهير كيعمل 5 اورو. غير هو فليكسبوس ما كيحطكش في السونتر فيل، يلا كيحطك في الدخله ديال فيين. هاهي ايردبرغ، هاهي فليكسبوس ستيشن. داكوغ بحال قلتي غادي يحطك في البرنوس ماشي وسط كازا. تحية الناس البرنوسي. لوبسيون 2 وهي واحد لو تران سبيسيال كيحط ديريكتومون في السونتر فيل. il coûte un peu cher بواحد 10 ولا 20 10 ولا 12 اورو. ما بقيتش عاقل لو تراجي شحال حيت انا ما خديتوش. جي بري ني اوبسيون 1 ني اوبسيون 2. لوبسيون 3 اللي خديت وهي انني شريت اون كارت بحال لي كارت نافيغو. كاينه كارت ديال 24 اور ديال 48 اور ولا 72 اور على حساب شحال بغيتي ديال الوقت تبقى في فيينا. و دو بريفيرونس فيينا راه ما خاصهاش نهار ولا يومين، دو بريفيرونس 3 ايام حيت فيها ما يتشاف، وفيينا راه غادا تبقى خاصها تبقى دائما في التاريخ. دونك ملي شريت هذيك لا كارت ديال 72 اور j'ai pris le train avec normalement avec la carte elle est valable pour les trains de banlieue, pour les métros, pour les bus et les tramways. Apparemment je suis 30 lignes de tramway ou je suis 6 ou les 7 lignes de métro. Je m'appelle pas très bien. Tout est bien organisé bien sûr. Avec sur WhatsApp ou le futur Inch'Allah. Donc quand j'ai pris هذاك لو تران ديال لو بونليو، هذيك لا كارت كتعمل 3 ايام كامله 24 sur 24 غتقام عليك بواحد 22 اورو سي جو مابيل 22 اورو. غادي تحطك لو بروميير تران غادي يحطك نورمالمون في هابت بانهوف. هابت بانهوف هي لا غار سونترال، لا غار سونترال دو فيين. راه كاين تما بلان دو غار، كاين لا غار هابت بانهوف، كاينه ويست بانهوف، كاينه سيمرين، كاينه هيرنال. المهم عقلوا ليا غير على هاد هابت بانهوف. هابت بانهوف مزيانه الناس اللي غادي يجيو من بودابست ولا غادي يجيو من براغ، غادي ياخذوا ان تران ديريكتومون لهابت بانهوف. من بعد هابت بانهوف غادي تاخذوا لا لين دو مترو كاينه وسط من هاد لاكار، لا ديريكسيون ديال اي اوتيل فين ما شديتوه، هنا ولا هنا ولا هنا نابورت او. ا تيتر دو رابيل هذه هي المدينه القديمه ديال فيين، هذه اللي داير بها داير بحال واحد الخاتم لو رينغ. هذه هي فيين، هذه هي لونسيان مدينه. اوكي، وهذه كامله هي فيينا الكبرى بحال قلتي الدار البيضاء الكبرى. هادشي كامل هاو اللي غنشوفوا فيه. سي سا سكي انتريسون. بور لو روبير اختار لكم واحد لو روبير زويون، الغاتهوس. الغاتهوس اون فوا تفيقوا الصباح وداكشي خذوا لا لين اللي قريبه لكم تحطكم في غاتهوس، من تما تبداو. غاتهوس هي كاينه نيت اون لين دو مترو. غتصوروا مع هذا غتشدوا ابخي هاد لو رينغ. هاد لو رينغ اللي قلت لكم تبقاو تسراو فيه سور لا غوش و سور لا دوات، راه الله ما يتشاف. سي ان سيركوي توريستيك سور لا غوش سور لا دوات. فين ما مشيتي هنا سور لا دوات راه فين كاين لا بارتي ديال لا فيديو ديالي اللي درتها اوروب تريب، راه مصور هنا. سور لا غوش وسي راه الله ما يتشاف. كاين هاد باتر فلاي هاوس زويون كيعمل جو كخوا 5 اورو. 5 اورو خلص فيه كتشوف الفراشات تما كربيوهم فريمون فراشات كبار تبارك الله ما شاء الله. كتساراو مع هاد لو رينغ كتبان لكم لوبيرا دو فيين. راه كلشي كيعرف لوبيرا دو فيين، راه شي حاجه انا اصلا بعدا ما كنتش عارف النهار الاول حتى لقيتهم الناس راه هي اقدم اوبيرا. اوكي دونك سوا تدخلوا مع السونتر فيل من هنا من الاوبرا ولا تكملوا ديريكت. من الاحسن كملوا ديريكت في هذاك لو رينغ. بقاو غير تابعين لو رينغ غتوصلوا لهاد لو جاردان ديال يوهان شتراوس فين كاين ديك المونيمون ديال يوهان شتراوس زويون نقيقي فيه ما يتشاف بيان سور. شوف فين ما مشيتي فيين كاين ما يتشاف والسطح ديال النشير فيه ما يتشاف. دونك غتكملوا حتى توصلوا للواد وغدوروا على لاكوش ديالكم. ملي غدوروا على لاكوش ديالكم غتبقاو غاديين حتى لهنا وغتدخلوا من الوسط ديريكسيون سونتر فيل. غتقلبوا على ستيفان بلاتز وهي لا كاتدرال
تبنات ابارامون من 1600 هما كيبنيو فيها. كاتدرال كبيره. هذا هو السونتر فيل. كتبقى تسارى فيه، كاين ما يتشاف فريمون. نقا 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 نقا. الله الله الله، الله على الكفار الله. دونك اون فوا كتسارى في هاد السونتر فيل، ويه كاين هاد التايم ترافل. هاد التايم ترافل راه ديجا هضرت عليه في واحد لو جروب، وتبارك الله عليهم هذاك الشيء داروا معايا، برافو عليهم، برافو هذاك الجروب. او المهم راه كنسلم عليك اخويا، سمعني مزيان. صلاة تايم ترافل سير تسارى حتى لهاد الهاوفبورغ فيان. هاوفبورغ فيان سي ان سميتو واحد شاتو كبير ديالهم، ديال واحد الملكة ولا الملك ديالهم. سي كيلك شوز افواغ. غتسالو من بعد غتمشي لهنا فين كنت في الهاوفبورغ، ها هو تمشي تاخد تشد الصف على الكافي دو سونترال دو فيان، اقدم كافي او موند كيعاودوا عليها. سي ان تروك ازابي، ما سي با انتيريسون، تبقى شاد الصف على والو باش تشرب قهوه. شوفوني راني كنشرب قهوه. دونك بديتو من الغات هاوس. غات هاوس فين هي الغات هاوس؟ تودرات الغات هاوس. هاي غات هاوس. غتبقاو غاديين معاها تضربوا لو رينغ كيف قلت لكم. غتدخلوا من السونتر فيل من هنا، غتمشيو حتى ستيفان بلاتس كاتدرال. مورا ستيفان بلاتس كاتدرال دخلوا ضربوا دويره في هاد التايم ترافل. راه سي تري انتريسون، راه غادي يوريكم لا فري في كيفاش كانت فيينا النهار الاول. عرفتي راه شوف هادو دخلوا ليها على حسابي. راه الا ما عجباتكمش اش غنقول، ديروا سبوني. هادي راه سي كيلك شوز افواغ، وحق الله العظيم. هاد تايم ترافل والله العظيم غزاله قسما بالله. راه كدوز فيها واحد الساعات المكانه. راه المهم يقولوا تخينا داير لهم الاشهار بلاش. ملي تساليو ورجعوا لهاد الغات هاوس، غتاخدوا عندكم الحق تاخدوا هذاك لو ترامواي 1 ترامواي 2. وهذوك لي ترامواي 1 ترامواي 2 سي لي ترامواي توريستيك، راه داخلين لك في هذاك لو باس اللي شريتي في الاول. كتاخد ترامواي 1 من هنا، كتركب، كتبقى غادي حتى يديك لواحد البلاصه. ها ولا كتفوت لو رينغ وكدور دابا على الدغوات، كيبقى غادي بك حتى لافان ديالو. لافان ديالو راه كاين واحد لو بارك زويون، واحد البارك داتراكسيون. راه نقولوا بحال بوسكوره، يلا نقولوا بحال بوسكوره ماشي مشكل. دونك هنا واحد لو براتير، هذيك البلاصه سميتها براتير ستيرن. راه واحد كاين لي هذا، كاين واحد مدينه الملاهي تما زويونه، اثمنه مناسبه بيان سور. ابخي شوف اول ترامواي ولا مترو ركب فيه، هذيك لاكارت راه كتبقى غادي غير ركب راه فابور. اون فوا كتخلص النهار الاول فين ما بانت لك شي حاجه ركب فيها وتوصل حتى للوطيل ديالك. اوكي بالليل بغيتو تساراو الثانيه ديروا لا ميم شوز. كاين هاد الواد زويون كيبان بالليل زويون. هادي كاينه واحد البارك دو جو زويون الدراري، هاد ديسكو فليكس. هاد البلاصه اللي زوينه نهضر لكم عليها، اللي توصلوا هنا في لو رينغ. هاد لاكار شوتنتور دخلوا معاها لا بروميير لا دوزيام لا تروازيام سور فوتر دروات. هاد لاينشتينشتراب هذا واحد لو ريستورون واعر فريمون سبيسيال. كتدخل ليه سي ان تيب سي ان تيب بوفي، كتاكل اللي بغيتي ياك، كتاكل كتعمر مزيان كرشك، ومن بعد كتخلص اللي بغيتي انت وجهك. كيقول لك خلص اللي بغيتي، يعني عطي حتى ان اورو يشدها من عندك. انا نهار اللي مشيت عندهم خلصت لهم 5 اورو، كليت عطيتهم 5 اورو قال لي اتس ا جود برايس. والله الا قال لي اتس ا جود برايس، ثانك يو اتس ا جود برايس. ها انتم باش تعقلوا عليه الا بغيتو تشوفوه. هاد الفيديو راه كاين الدراري اللي كيبغيو يغامروا، ما خلينا ما دوك الدراري حقا لا ما نمشيوش ناكلو بوفي حقا كيديروا سميتو هذاك الكالامار مربي وزيد. انا عندي مع الدراري لي ترافلر. دونك ها هو لو رينغ. عقلوا على هاد شوتنتور طلعوا معاه بروميير دوزيام تروازيام سور لا دروات. كاين هذاك لو ريستورون زويون افواغ. شوف احسن حاجه ما تنساوش هاد سميتو هاد تايم ترافل ديروه.
وما تنساوش اللي دوروا هاد الدوره كامله. ركبوا في اي مترو يوصلكم لهاد لو بالي، لو بالي ديال شونبرون. راه بعيد شي شويه، لو بالي دو شونبرون فيه ما يتشاف، كبير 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 كبير. هادشي كامل كتسرى فيه فابور. بغيتي تدخل لواحد واحد لابارتمون ديالهم فين كانوا عايشين، داكشي كتخلص كتبقى شاد الصف عليه على والو، كيمشي لك نهار على والو. ها هو شونبرون راه بعيد نورمالمون بشي 30 مينوت على فيين. عقلوا ليه شونبرون، شونبرون. اوكي، من بعد اللي بقيت عاقل هنا في الناخت مارك. الناخت مارك سي واحد لو مارشي زويون، فيه العرب فيه المغاربه فيه هداكشي اللي بغيت تسارى. وهاد الناخت مارك كتبقى غادي معاه حتى كتخرج عاوتاني في لوبيرا الا بغيتي تسارى فيها عاوتاني نغد ليه. هادشي راه ما غاديش يكفاكم نهار واحد، هاكا باش كنقول لكم. هادي كنعطيكم واحد ليدي جلوبال كيس كيل فو فوا غافيان. اوكي، ونتمنى نتمنى على الله ان هاد الفيديو يعجبكم بزاف. الا عجبكم خليو لي كومونتير وتابوناو معايا في لاشين. انا بغيت ندير اون شين يوتيوب. يلا شويه تشجيع الدراري. الله يعاون، بسلامه.